وصلت لنا بخير وسلامه وجبة قفاصه، شغل دياله، شغل درجه اولى. مكاني بغداد جسر المثنى، سعر القفص 25,000، سعر القفص 25,000، شغل درجه اولى. خليك بالمقطع على مود تعرف القياسات والهدايا وياه. القياسات مالته الارتفاع 62، الارتفاع 62، تقدر تاخذ screen على مود تقيسه على المكان اللي عندك. الارتفاع مالته 62، الوجه مالته 53. هذا الوجه من هذا القطر لهذا القطر، اقيس لكم على مود تعرف القياس اللي يمك يرهم عندك. لا، النزال 38، نقصد به هذا النزال 38. قفص درجة أولى، شغل راقي، متكم براغي مثل ما تشوفون، براغي داير حبل، متكم براغي، شنقال تعليق، تعلقه برغي ونت، فتحة جرار خلفية، فتحة جرار خلفية تقدر تخلي لك معاكسة، كارتونة، جلداية، يرهم. نجي على الدواخل مالته، المصطبة تقدر تخلي اكل هنا، تقدر تخلي طوس، شو تخلي خلي. المشاذب متحركة تصعد فوق جوه، هذا همين الثاني، والفوق تقدر تقدمه ترجعه. باب سلايت مثل ما تشوفون، شغل راقي، عود 6 ملم يسموه 7. وهذا الدنق، شوف الدنقة، دنقة 9 10، شغل راقي، شغل درجة أولى. الطوس مكان الطوس 2، الهدايا اللي خلينا لكم اياها الطوس 2، المطارة، المسبح، والمعلفة مال التمر، والتلبيسة، كل هذا يجي وياه. هاي هدايا من عندنا، 1 2 3 4 5 6، 6 هدايا يجي وياه. هاي يجيك هذا القفص، شكليته سميناه شكليته على مود تعرفه. شغل راقي، شغل درجة أولى، عدالة، متانة، تكمة، درجة أولى. تصعد فوقه هسه، يا الله ما بيها حيل، خاف وقع. تصعد فوقه، هذا صعدت فوقه، ولا معلق ولا شي، معلق ولا شي، شغل درجة أولى. تصعد فوقه، يعني وزني تقريبا بال80. شغل راقي، سعره 25,000. العدد محدود اخوان اللي موصينه. هذا اخوي قدامك القفص متكم براغي من خلف همينه، شغل راقي روعه. تحياتي لكم. مكاني بغداد، اللي يحب يزورنا يم جسر المثنى، اذا تجي من يم المرور قبل لا تصعد الجسر على ايدك اليمنى، واذا تجي من القناة تعبر الجسر، من تعبر الجسر على الشارع العام توقف خابرني، الموقع مالتي موجود.